Salam alaikum. Donc, اليوم غادي نديرو suivi d'une transformation chimique. نبداو un rappel. ناخدو équation bilan dans le cas général. Petit a majuscule plus bb donne cc plus dt. Donc هذا تفاعل بصفة عامة كمثال a majuscule هي في هذا المثال هي CH4 petit a هي واحد ما كنكتبوهاش دونك كتكون هنا. بالنسبة ل O2 هو B majuscule بينما B minuscule هي جوج. دون هنا CO2 هو C بصفة عامة petit c هي 1 D minuscule 2 D majuscule هي H2O. Donc A, B, C, D sont des espèces chimiques. Il y a عناصر كيميائية بينما A, petit a, petit b, petit c, petit d ce sont des coefficients stoichiométriques معاملات ستوكيومترية. المسألة الثانية اللي خصنا نذكروها A majuscule et B majuscule هادو اللي على اليسار ديال السهم A majuscule et B majuscule sont des réactifs متفاعلات بمعنى كمية المادة ديالهم ستتناقص حيث المتفاعلات كيختفيو اختفاء المتفاعلات وظهور نواتج جديدة. Donc هنا N la quantité de matière diminue. في les réactifs عندنا les réactifs limitants المتفاعل المحيط qui أو celui qui disparaît complètement à la fin de la réaction يعني كينتهي كليا يعني يختفي كليا في نهاية التفاعل بمعنى شدينا أو شدينا ب ودرناهم يتفاعلوا بيناتهم اللي غادي يتسالى كليا هذاك هو المحيط يعني سيحد من التفاعل بينما اللي غيبقى ليا في لو ميليو رياكسيونيل celui qui reste à la fin de la réaction يعني اللي غيبقى ليا في آخر التفاعل في نهاية التفاعل appelé réactif en excès متفاعل بوفرة réactif en excès. بالنسبة للسي دي sont des produits نواتج C et D ce sont des produits يعني كمية المادة la quantité de matière va augmenter ستتزايد. إلا خدينا هنا المثال exemple CH4 plus 2O2 donc O2 et CH4 ce sont des réactifs donc هنا كمية المادة ديالهم ستتناقص بينما CO2 et H2O ce sont des produits. Les espèces chimiques dont la quantité de matière n'évolue pas يعني فاش يكونوا عندنا عناصر كيميائية كمية المادة ديالهم ما كتغيرش لا تتطور مع مرور الوقت l'espèce dite espèce spectatrice في هذه الحالة كيتسمى عنصر اللي هو متفرج لأن كمية المادة ديالو ما كتغيرش. آخر حاجة خصنا نذكروها هي l'état d'un système chimique. Il est décrit ou bien défini par la température T. يعني فاش يقولنا décrit l'état d'un système chimique خصنا نعطيو la température T, la pression P, N la quantité de matière, la nature des espèces présentes et leur état physique. بالنسبة للإيتا physique كاين solide كنديرو petit s, liquide petit grand L ولا petit L, gaz G ou aqueux اللي هي مميعة يعني مذابة في الماء. الآن غنشوفو avancement de réaction تطور تفاعل. Donc l'avancement de la réaction est une quantité de matière variable يعني كمية المادة متغيرة ليست ثابتة notée X qui permet de déterminer les quantités de matière de tous les réactifs et produits à n'importe quel moment يعني كتخلينا نحسبو يعني كمية المادة لجميع المتفاعلات والنواتج في أي لحظة avec X en mol avec X en mol. Voilà, maintenant on va passer au tableau d'avancement d'une réaction. جدول تقدم التفاعل.
دونك اول حاجه كنكتبوا ايكواسيون دو رياكسيون. هنا درت بصفه عامه وهنا كنديروا على حسب التمرين. دونك ا بلس بي بي دون سي سي بلس دي تي. كنديروا ليطا دو سيستيم اللي فيها ثلاثه، هي ايطا انيسيال الحاله البدئيه، ولا ايطا انترميديال يعني حاله وسطيه، ولا ايطا فينال اللي هي حاله يعني نهائيه. كنتبعوها بخانه فيها افونسمون اون مول. في ايطا انيسيال كيكون اكس كيساوي صفر يعني لم يكن هناك تقدم، مازال لا بدايه التفاعل، اذا اكس كيساوي صفر. ايطا انترميديال on la note x et à l'état final on la note x max. هنا كنكتبوا لي quantité de matière des réactifs et produits. عندنا Na يعني كمية المادة ديال A، كمية المادة ديال B، كمية المادة ديال C، ثم كمية المادة ديال D ND. إذن N0A يعني كمية المادة البدئية للعنصر الكيميائي A N0A. N0A يا إما كتكون معطية يا إما حنا كنحسبوها N كتساوي مثلا M على الماس مولير، V على V مولير، N كتساوي CV إلى آخره. يعني كنقلبوا على العلاقات ديال كمية المادة، لي غولاسيون دو كونتيتي دو ماتيير. بالنسبة ل B كيكون عندنا في الأول N0B. بالنسبة ل C و D كيكونوا مازال ما نتجوش، إذا غنديرو صفر صفر. بالنسبة لإيطا انترميديير قلنا بأن المتفاعلات كمية المادة ديالهم تتناقص. إذا في الأول كان عندنا N0A وغادي ينقص ب AX، يعني بوتيت تا وغنضربوها في X اللي هو تقدم لافونسمون. إذا هنا يعني هاد كمية المادة ديال العنصر A ستتناقص بكمية مادة معينة اللي هي AX. بالنسبة ل B نفس الشيء، N0B ناقص وغنقصو من B X. بالنسبة ل C كان عندنا في الأول صفر وقلنا بأن النواتج كيتزادوا، إذا غادي تكون عندنا صفر زائد CX، دونك هي CX. نفس الشيء بالنسبة ل D، دونك DX. إيطا فينال اللي هي كرمزو لها بإكس ماكس، كناخدو ليطا انترميديير في بلاصة إكس كنعوضوها بإكس ماكس. إذا N0A موان AX ماكس، هنا N0B ناقص BX ماكس إلى آخره. نشوفو مثال réaction de CH4 avec O2. ناخدو 3 مول de CH4 و 5 مول de O2. دونك كنكتبو معادلة التفاعل. هاد الجيل المعنى ديالها غاز، كنديرو لي كونتيتي دو ماتيير اون مول باش نحسبو N ديال CH4 N ديال O2 N CO2 N ديال H2O، وهنا كنديرو إيطا دو سيستيم et avancement en مول. بالنسبة لإيطا إنيسيال إكس كيكون صفر، إذا CH4 قال لنا 3 مول دونك كتبنا 3. بالنسبة ل O2 5 كتبنا 5، بينما CO2 H2O كيكونوا مازال منتجوش، إذا كنديرو صفر صفر. بالنسبة لإيطا انترميديير كانت عندنا 3، غنحيدو منا 1 في إكس، دونك 3 موان إكس، يعني N0 ديال CH4 موان 1 إكس، 3 موان إكس. هنا كان في البداية عندنا 5 وغنحيدو منها 2 اللي مكتوبة هنا إكس. هنا كان عندنا صفر وغيتزاد عليه 1 إكس، حيت عندنا قبل من CO2 كاين هنا 1. هنا كان صفر وغيتزاد عليه 2 إكس. في الحالة النهائية إيطا فينال إكس كتساوي إكس فينال أو بيان إكس ماكس. إذا كناخدو هاد العلاقة وكنعوضو إكس بإكس ماكس أولا إكس فينال، دونك 3 موان إكس فينال 5 موان 2 إكس فينال X final et 2X final. الآن غنشوفو les mélanges stoichiométriques. Donc un mélange est dit stoichiométrique si les quantités initiales des réactifs sont dans les mêmes proportions que le nombre stoichiométrique. C'est-à-dire que les réactifs sont tous limitants. يعني المتفاعلات
كلهم غيكونوا محيدين، يعني كلشي غيتسالى في نفس الوقت. وفي هذه الحالة هذه كتكون عندنا ان 0 ا مقسوم على ا كتساوي ان 0 بي مقسوم على بي، وفي هذه الحالة بجوجهم كيساويو التقدم الأقصى x max لافونسمون ماكسيمال. دونك فاش يكون عندنا ميلونج ستوكيوميتريك x max راه هي ان 0 ا على ا كتساوي ان 0 بي على بي. دونك والعكس، يعني الا كانت عندنا ان 0 ا على ا كتساوي ان 0 بي على بي كتساوي يعني كيتساوى بيناتهم بجوج، اذا لو ميلونج الي ستوكيوميتريك. ناخذ هذا ليكزومبل. الا خدينا المثال ديال CH4 plus 2O2 dans CO2 plus 2H2O avec 1,0 CH4 3 mol et 1,0 O2 6 mol. إذا إلا درنا 1,0 ديال CH4 وقسمناها على واحد 3 على واحد كتساوي 3 مول، وإلا شدينا 1,0 بي يعني 1,0 ديال O2 وقسمناها على جوج بمعنى 6 على جوج حتى هي كتساوي 3. إذا غنلقاو 3 مول 3 مول، إذا بجوجهم إكس ماكس، وبالتالي لو ميلونج إلي ستوكيوميتريك. مفهوم؟ أولا كنخدمو بهاد الطريقة يعني كتعتمد على الافتراض. إلا كان CH4 هو المتفاعل المحيد ألوغ كمية المادة يعني النهائية ديالو اللي هي 3 موان إكس ماكس إتيكال 0، دونك إكس ماكس هو 3 مول. نفس الشي هنايا، إلا كان O2 هو المتفاعل المحيد سي O2 إلي لو ميتون ألوغ 6 موان 2 إكس ماكس يعني 6 ناقص جوج حيت O2 كاين هنا جوج إكس ماكس إتيكال 0، دونك إكس ماكس 3 مول. الآن غنشوفو لي ميلونج نون ستوكيوميتريك. Dans ce cas, on a la présence d'un seul réactif limitant. يعني كيكون عندنا فقط متفاعل محيد واحد ما يكونوش جوج. إذن فاش كان ميلونج ستوكيوميتريك لاحظنا بأن بجوجهم غيتسالاو، إذا بجوجهم رياكتيف ليميتون، يعني on a deux réactifs limitants. بينما في هذه الحالة هذه on a un seul réactif limitant، عندنا متفاعل محيد واحد، يعني واحد غيتسالا والآخر غادي غيبقى. il est en excès. Et on distingue deux cas. يا إما غادي نحسبو ان 0 ا على ا و ان 0 بي على بي وغنلقاو بأن ان 0 ا على ا أصغر من ان 0 بي على بي. ألوغ في هذه الحالة اللي صغير اللي هو ان 0 ا على ا هو المتفاعل المحيد بمعنى ا اي لو رياكتيف ليميتون، وبالتالي اكس ماكس راه هي ان 0 ا يعني الأقل أصغر هي ان 0 ا على ا. في الحالة الثانية إلا حسبنا ان 0 بي على بي ولقيناها أصغر من ان 0 ا على ا، ألوغ في هذه الحالة بي اي لو رياكتيف ليميتون، وبالتالي اكس ماكس هي ان 0 بي على بي. ناخدو هذا المثال. إلا خدينا CH4 plus 2O2 dans CO2 plus 2H2O avec 3 mol de CH4 يعني CH4 خدينا 3 مول وخدينا O2 خدينا 5 مول. إلا جينا حسبنا ان 0 ديال O2 ان 0 ديال O2 وقسمنا على جوج، ان 0 ديال O2 قلنا هي 5 مول، إذا إلا شدينا 5 وقسمناها على جوج دونك عطاتنا 2.5 مول. دابا غنمشيو نحسبو ان 0 CH4 على ان 0 CH4 على واحد. ان 0 ديال CH4 دونك هي 3 مول على واحد هي 3 مول، إذا شكون الأصغر هنايا؟ بطبيعة الحال هي ان 0 O2 على جوج ديفيزي باغ دو، ان 0 O2 ديفيزي باغ دو. دونك هذا هو اللي كيعني أن O2 اي لو رياكتيف ليميتون، وفي نفس الوقت X max سي ان 0 O2 ديفيزي باغ دو c'est-à-dire 2,5 مول. الآن غنشوفو quantité de matière des espèces chimiques à l'état final. دونك هنا كا جينيرال. دونك بهاد العلاقات كيجاوبوا على كمية المادة للعناصر الكيميائية في الحالة النهائية. إذا ان ا إتيكال ان 0 ديال ا يعني كمية المادة البدئية ديال عنصر ا، وغنقصو منها معامل التناسب اللي هو ا ونضربوها في اكس ماكس. يعني كناخدو العلاقات اللي عندنا
في الحالة النهائية اللي كاينين في الطابلو دافونسمون NB N0B moins BX max NC plus CX max et ND plus DX max. Donc هادو كيتسماو les quantités de matière des espèces chimiques à l'état final. دونك هنا نقدروا نقولوا كي ريست المتبقيه، يعني شحال كميه الماده اللي بقات يعني في نهايه التفاعل. دونك نقدروا نستعملوا هاد العلاقات، نفس العلاقات، يعني شحال اختفى من كل عنصر، يعني لا كونتيتي دو ماتيير ديسباري، يعني اللي اختفت. دونك هما هادو ا اكس ماكس، بحال مثلا ا اختفى منه ا اكس ماكس. B بالنسبة ل B اختفى BX max. La quantité de matière disparue est BX max. يعني من طبيعة الحال à l'état final. هنا ما اختفاتش، n'est pas disparu. Il est formé. Donc la quantité de matière formée du composé C est plus CX max. Même chose pour D. C plus DX max. Merci pour votre attention. Pour plus d'informations, n'hésitez pas à visiter notre site esmi.com et abonnez-vous dans ma chaîne YouTube. Bon courage.